السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. غادي نشوفوا عروض بيم بالنسبة ليوم الثلاثاء 10 يونيو. كاينين les packs في هذا الكتالوج هذا. كاين pack ديال شامبوان الثمن ديالو داير 30 درهم اللي هي 600 ريال، وكاين gel douche فيه 650 مليلتر والثمن ديالو داير 20 درهم 400 ريال. كريم مزيل للشعر فيه 100 مليلتر والثمن ديالو داير 20 درهم 400 ريال. وكاين ايضا مجموعة آلة حلاقه للنساء الثمن ديالها داير 25 درهم بالريال 500 ريال. بالنسبة لمزيل العرق جيليت فيه 70 مليلتر والثمن ديالو داير 36 درهم اللي هي 720 ريال. جيل نيفيا لتصفيف الشعر فيه 150 مليلتر والثمن ديالو داير 55 درهم 1100 ريال. كاين ايضا جيل حلاقه الثمن ديالو داير 50 درهم هي 1000 ريال من la marque ديال جيليت. وكاين ايضا آلة حلاقه جيليت ال rasoir الثمن ديالو داير 60 درهم اللي هي 1200 ريال وفيها 8 ديال الوحدات. بيلينو ورق صحي الثمن ديالو داير 40 درهم اللي هي 800 ريال وفيه 32 بياسه. كاين ايضا مناشف ورقية من بيلينو الثمن ديالهم داير 20 درهم 400 ريال وفيهم 6 ديال البياسات وفيهم جوج ديال البليات. بالنسبة للحفاضات للكبار زائد عاطين معاهم مناديل رطبه من نوفا الثمن ديالهم داير 46 درهم اللي هي 920 ريال. مجموعة سائل منظف الاواني pack كامل داير 25.50 درهم تقريبا اللي هي بالريال 520 ريال. وكاين ايضا مجموعة تنظيف pack تا هو كامل ماكسيس الثمن ديالو داير 25 درهم 500 ريال. وكاين ايضا pack منظف متعدد الاستعمالات هذا اللي كيديروا البوطه والثمن ديالو داير 35 درهم اللي هي 700 ريال. كاين ايضا منظف الخشب الثمن ديالو داير 12 درهم اللي هي 240 ريال. كاين ال pack في حليب دوست فيه نص لترو وفيهم 6 الثمن ديالهم داير 29.40 تقريبا اللي هي بالريال 590 ريال. حليب مجفف نان فيه 400 غرام والثمن ديالو داير 80 درهم اللي هي 1600 ريال. fromage la hollandaise فيه 64 بياسه والثمن ديالو داير 64 درهم اللي هو 1280. كاينه ايضا فروماج للدهن هذاك fromage fondu à tartiner الثمن ديالو داير 20 درهم اللي هي 400 ريال. مرتديلا كتبيه الثمن داير 13 درهم اللي هي 260 ريال. paquet yaourt فيه 8 الثمن ديالو داير 19 درهم اللي هي 380 ريال. كاين ايضا جبنه مفرومه بارميزون الثمن ديالو داير 15 درهم اللي هي 300 ريال. كبسولات القهوة لافازا فيها 30 قطعه والثمن ديالها داير 99 درهم اللي هي 1980. thon سيلفر بمطيشه الثمن ديالو داير 27 درهم اللي هي 540 ريال. اللازانيا فيها 500 غرام والثمن ديالها داير 23 درهم اللي هي 460 ريال. كاين ايضا صلصه الطماطم فيها 400 غرام والثمن ديالها داير 25 درهم اللي هي 500 ريال. الكانيطات ديال روستوي الثمن ديالهم داير 8 دراهم 160 ريال وفيه ديال ال mangue وفيه ديال الخوخ. ماء عين طبيعي الثمن ديالو داير 4 دراهم فاصلة 50 اللي هي 90 ريال وفيه يترونس. بالنسبة للمقبلات الثمن ديالهم داير 8 دراهم اللي هي 160 ريال. كاين ايضا كوكيز محشو بالشوكولاته الثمن ديالو داير 24 درهم اللي هي 480 ريال. كاين ايضا كيك فيه الليمون الثمن ديالو داير 9 دراهم اللي هي 180 ريال. بسكويت ساندويتش الثمن ديالو داير 9 دراهم اللي هي 180 ريال. كاين ايضا كعك الثمن ديالو داير 10 دراهم. voilà كانوا هادو هما العروض ديال يوم الثلاثاء 10 يونيو. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش انكم ديروا لايك وتبارطاجيو باش دائما يوصلكم الجديد.